السلام عليكم ورحمه الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير. اليوم جيت نشارك معكم واحد الوصفه اللي كتصلح للكحه او السعال، وهي وصفه فعاله وعن تجربه. جربتها العام فايت في الشتاء ولقيت بها الحمد لله. المهم فاش تكون بدايه الكحبه او السعال او الكحه، من الاحسن تاخذوها لمده ديال 3 ايام ان شاء الله. الوصفه اللي نحتاجوا لها كما كتشوفوا كمون البلدي، من الاحسن يكون الكمون البلدي ما يكونش الكمون الاخر، والزيت البلديه. الزيت البلديه لقيتو ديال معصره او معصره ديال الزيتون يكون احسن من اللي كتباع في المحلات تكون فيها المواد الحافظه. واذا ما لقيتوش الله غالب قضيو بالكمون اللي عندكم وبالزيت البلديه اللي عندكم، غير هادو من الاحسن يكونوا الكمون البلدي وتكون الزيت البلديه طبيعيه 100%. على بركه الله غادي ناخذ قياس ملعقه صغيره تاع الكمون البلدي، وغادي ناخذ ملعقه تاع الزيت البلديه. بسم الله. وصفه سهله ونتيجتها فعاله 100%. الا لقيتو ديروا الزيت البلديه في القرعه ديال الزجاج يكون من الاحسن، كتحافظ عليها وكترد المذاق ديالها زوين احسن من ديال البلاستيك. المهم كنخلطوا المقادير مزيان بحال هكا صافي. وكل ليله قبل ما نعسو كناخذوا معلقه من هذا الخليط. يعني واخا نخلطوا كميه مهمه لمده 3 ايام ولا 3 ايام او اكثر ماشي مشكل، ما كتضيعش. هي الزيت البلدي والكمون اصلا طبيعيين وكنستعملوهم حتى في الطبخ ديالنا، يعني ما غاديش يضيعوا. يعني غادي ناخذهم 3 ايام في الليل قبل ما نعسو، ضروري بالليل قبل ما نعسو على ود البرد باش ما يضربناش البرد. المهم النتيجه ديالها كتكون فعاله وعن تجربه، في حق الله عن تجربه. كتاخذوا كما قلت لكم الكمون وزيت البلديه في الليل قبل النعاس، يعني كتاخذوها وكتنعسوا. وإلا غلبتكم النكهه ديال الكمون جاتكم شويه ما حبيتوهاش، ديروا معها شويه د العسل. يعني غتاخذوا معلقه هكا كبيره، الكميه اللي خلطوا، المهم معلقه كبيره. فاش دوزوا موراها شويه ديال العسل. وكما قلت لكم النتيجه ديالها صراحه عن تجربه. الا كانت الكحه خفيفه او في بدايه ديالها من الاحسن خذوه، كتعطي نتيجه هائله. والحمد لله كيمشي داك الالم ديال الحلق. والكحه الا كانت خفيفه، الا كانت قويه ضروري تزيدوا المده ديال الوصفه.